هلو بنات، شلونكم؟ يا رب ان شاء الله كله بخير وصحة وعافية وآية الرزق عليكم وعلينا وعلى أمة محمد. بنوتات، عشانا بسيط. طبعا هذا العشاء اللي صار هو بيوم اللعبة مال كاس العالم، وما اقول لكم الوضعية هنا ورا الفلفل الحار والشطة اللي انا حطيتهن للطماطة طبعا، وطرشي، واكلنا كله بحروره وفلفل حار ودنيا، وصعد الضغط من ورا اللعبة. سكتوا خلوها. هنا طماطة، شفتوا انتم تقولون هاي طماطة بسيطة عادية والله، بس اكو من تكثري لها مثل فلفل حار وشطة وبصل powder وثوم powder تعطيش طعم مو طبيعي، ما ينشبع عندها. وهنا القهوة هم سويناها، كل فنجان واحد مال مي عليه خاشوقة مال كوب. هسه انا حطيت هنا خاشوقتين، عبالي بس انا الحجي، بعدين ابني هم قال لي ماما انطيني، لان تدرون هاي اللعبة صعدت ضغطنا كليتنا، والحمد لله والشكر ضربات الجزاء نزلتها، كنا ماخذين حباي مال فاليوم. ما اقول لكم الوضعية هنا شنو. فهنا حطينا كل فنجان عليه خاشوقة واحدة مال كوب قهوة. بنات، كلش يعني تطلع لكم راقية، ويعني طعمها كلش طيب، لا ثقيلة حيل ولا خفيفة. كل خاشوقة كوب فنجان واحد مال قهوة، تردون فنجان واحد مال مياه قهوة ايش يعني، وكل فنجان بخاشوقة قلنا، وهيلاية واحدة أو هيلايتين كلش كافية عليها. وهناك ليش وحب حطينا، وسكتوا حطينا حب، وحطينا قلت لكم فلفل حار، وربكم الحمد لله والشكر نقذنا بخير لحظة. سهمنا وسهمكم مليون ألف عافية.